جيت نعرفكم على البحوره اللي كاينين في النواحي ديال مدينة تطوان، البحوره اللي كاينين في كاستيوخو، في الرينكون، في مارتيل، في وادلاو. المهم البحوره اللي دايرين في تطوان كاملين A Z. ما غنقول لكمش شكون هو احسن بحر، الاختيار غادي يكون لكم نتوما اللي غتمشيو تبحروا في البحر اللي غادي يناسبكم نتوما. البداية غادي تكون من هنا من الفنيدق وحنا ماشيين حتى نوصلوا للرينكون، نساليو هذا الساحل هذا ديال تامودا باي، ومن موراها ندخلوا المارتيل، من المارتيل غادي ندخلوا المولاي عبد السلام حتى نوصلوا لوادلاو. قبل ما نتعرفوا على البحوره ديالنا بغيتك تكليكي على abonner حيت السلسلة مازال طويلة باش يطلع لكم الجديد وباش تعرفوا على البحوره اللي كاينين في النواحي ديال مدينة تطوان. والبداية ان شاء الله غادي تكون من الفنيدق. شاطئ الفنيدق هو واحد الشاطئ عائلي ما كيكونش عامر بزاف، وكاين فيه الكورنيش. الرملة ديالو شوية متربة كيف ما كتشوفوا، والحاجة المزيانه في هذا الشاطئ هو جا في وسط المدينه، يعني كلشي متوفر. من مورا كاستيوخو، من مور الفنيدق، كاين شاطئ الريفيين. شاطئ الريفيين هو واحد من اكبر الشواطئ اللي كاينين في ساحل تامودا باي، فيه واحد الكورنيش اللي طويل تبارك الله. الشاطئ حتى هو عائلي وبزاف، كيمتاز بالرمله ديالو الذهبية والنظافة طبعا، كيتوفر على مظلات بالمجان غير هما قلالين. حدا الكورنيش كاين parking، زائد كاين فين تاكلوا او تشربوا شي حاجه، وكاين حتى مراحل عموميه. وكيف ما قلت لكم البحر ديال الريفيين هو واحد البحر اللي كبير بزاف، وفي وسط البحر كاين العاب مائية غير هما بالاداء طبعا. وغنبقاو في الريفيين، كاين واحد الشاطئ اللي الاسم ديالو تريس بيدراس، اي الاحجار الثلاث. تسمى هكذا حيت كاين واحد ثلاثة الحجرات كبارين وسط البحر، الماء ديالو صافي بزاف اكثرية في الصباح. وكاين في وسط الشاطئ واحد الفضاء اللي اسمه تشيرينغيتو تريس بيدراس فاميلي، واللي فيه مقهى ومطعم وكذلك الرولاكسات والمظلات، وتقدروا تاكلوا وسط الشاطئ. دابا من بعد ما سالينا من الريفيين غنشبروا الطريق لواحد البحر اللي معروف بزاف، شاطئ المينا. كاين فيه parking كبير، كاين فيه بزاف المواطع فين تاكل، البحر ديالو مزيون وكاين العاب مائية في وسط البحر ولكن بالاداء طبعا. من مور المينا غنمشيو لواحد الشاطئ صغير ومزيون بزاف واللي معروف بال coquillages، الرملة ديالو عامرة بال coquillages كيف ما كتشوفوا. شاطئ ريستينغا حتى هو شاطئ عائلي، الماء ديالو صافي بزاف اكثرية في الصباح. حاجة واحدة، جيبوا الماكلة معاكم. من مور ريستينغا كاين واحد الشاطئ حتى هو صغير وانا شخصيا كيعجبني بزاف، حتى هو معروف بالرمله ديالو اللي فيها ال coquillages والماء ديالو صافي بزاف. هاد الشاطئ الاسم ديالو غران اوتيل، شاطئ مزيون بزاف غير هو كيف ما قلت لكم صغير، حتى هو خصكم تديو الماكلة معاكم حيت ما كاين ما تجيبوا الماكلة من تما. كان هذا الجزء الاول من السلسلة ديالنا، من التحدي ديالنا اللي غادي نتعرفوا عليه على بحوره اللي دايرين تطوان كاملين. تابوناو، بارطاجي هذا الفيديو هذا مع الصديق ديالك ومع الاصدقاء ومع العائلة ديالك، ونتلاقاو في الجزء الثاني والثالث والرابع والخامس مع سلسلة البحوره اللي دايرين مدينة تطوان. السلام عليكم.